d'abord, merci beaucoup pour l'invitation. Je remercie l'organisation Milou. سمحت لي اليوم باش نحضر وباش نحكي على un thème très important à mon sens, اللي هو la participation de la jeunesse dans la vie publique. وحكيت plus précisément على la vie politique et la vie électorale puisque je fais partie de l'instance des élections. Bien sûr حكينا على la participation de la jeunesse وحكينا على les mesures اللي خذتهم الدولة باش تشجع الشباب على المشاركة في الانتخابات que ce soit بالترشح ولا بالانتخاب. حكينا زاد على الفصول اللي تشجع الاحزاب على معناها انتداب الشباب في القائمات الانتخابيه. حكينا على برشا دي مزور تخذاو من 2014 لتوا، لكن بيان سور العمل مازال متواصل. لازم الشباب هما زاد يؤمنوا بالقدرات نتاعهم، لازمهم يمارسوا حقهم في الانتخاب. فما برشا شباب مش مسجل حتى لتوا، فما برشا شباب معناها معناها ne s'intéresse pas de la vie publique ou la vie politique spécialement. دونك عمل دي دو كوتي. الدولة لازمها تزيد تحفز المشاركة نتاع الشباب، لكن الشباب زاد لازم يلعب دوره في انتخاب ممثليه في كوسوسوا في المجالس التشريعية ولا زاد في المجالس الجهوية والمحلية بيانتو إن شاء الله. اليوم عملنا الورك شوب اللي هو البارتيسيباسيون دي جونيس معناها سورتو لي جون على في بوبليك. جوست حابين ناخذ معناها المداخله نتاعك اللي هي تكون تعريج وتعقيب على الورك شوب نتاعك. امين رياحي، ناشط المجتمع المدني. حضرت الورك شوب اللي نظمتها جمعيه مايلو. الورك شوب كانت حول دور الشباب في المجتمع في الحياه العامه والحياه السياسيه. لي ريكومونداسيون اللي نجم نقولوا للشباب انه كيفاش يزيدوا يشاركوا، اللي جو ريكوموند لجمعيه مايلو انه يزيدوا يدعموا اكثر شباب ويشاركوا اكثر شباب في الحياه العامه والحياه السياسيه، انهم يقوموا بدورات سيمولاسيون محاكاه للانتخابات مثلا، يعني في المناطق الداخليه ولا في المناطق يعني اللي فيها اكثر شباب. فهذوما الاليات اللي تجم تشجع الجمعيه هذه على انه شباب يزيد يشارك اكثر في الحياه العامه والحياه السياسيه. وكنشط في المجتمع المدني التجارب زاده اللي موجوده تجم ننقلوا تجارب نتاع جمعيات اخرى كما جاسمو فاونديشن وكما ليزي اللي شفناها اليوم. في الورك شوب هذايا وكيسكو تو بونس كوم دي ريكومونداسيون. انا ان فيت جيت اليوم على خاطر الكونسيبت نتاع كيف ما قلت لك نتاع الديسكشن كانت حاجه مهمه بالنسبه ليا، تحكي على الانكلوزيون معناها نتاع الشباب في الحياه العامه في تونس. وبالنسبه ليا معناها حسب البرزنتيشنز والديسكسيون اللي صاروا من اول الورك شوب معناها كانوا فيري امباكتفول، معناها كان عندهم تاثير بشكل معناها ايجابي جدا. حكينا معناها بشكل عام على دور المنظمات ودور الجمعيات في تونس في العمل نتاعها في معناها الجهات المهمشه، والا خلينا نقولوا معناها بلغتنا بالدارجه في الحوم المهمشه. دور الكوميونيكاسيون معناها انك تخلق نمط جديد نتاع عمل يكون موجه للشباب اللي هو ما عنده حتى علاقه بالحياه العامه. دونك هذا الكل في حد ذاته معناها مكسب جديد قاعدين نخلقوا فيه احنا كمجتمع مدني للشباب التونسي. بغض النظر معناها كيف ما قلنا على بعض الجمعيات ولا بعض المنظمات وطريقه العمل نتاعها في معناها في الجراس روتس بشكل عام، نشوف انه اليوم الريكومنديشنز كانوا باهين معناها الى حد ما نتصورش انه في ساعتين نجموا نقولوا برشا ريكومنديشنز، معناها ما نتصورش في ساعتين نجموا نقوموا معناها بعمل يكون مؤثر بشكل كبير. لكن ما يمنعش انه كان فما ريكومنديشنز بالنسبه لي انا معناها اختصرت الديسكسيون كلها، معناها الديبا اللي صار اليوم. فاش يتعلق هذا؟ يتعلق في اللي قالته اخر مداخله اللي هي من ليزي، معناها طريقه تاثيرها معناها نتصور انا حسب ما شفت معناها على الشباب اللي كان حاضر في القاعه، معناها كان عنده معناها شخصيا بالنسبه لك معناها كان عنده تاثير ايجابي لي انا. Bonjour, je m'appelle Anka, je suis doctorant à l'université de Grenoble en France. Je viens d'être invitée à participer à cette journée avec l'association Milo. Je tiens à lui remercier pour cette invitation. C'était très bénéfique et c'était pour la première fois que j'ai pu assister et voir des jeunes Tunisiens impliqués dans la société civile, ce qui est
bien sûr à encourager. La Roumanie a eu une révolution similaire en 1989, similaire à ce qui s'est passé en 2011 en Tunisie. Et c'est encourageant de voir que les jeunes Tunisiens sont ainsi impliqués dans les événements post-2011, dans une période aussi courte parce qu'il vient de passer seulement 5-6 années après la révolution. L'association Milo semble très impliquée à travailler avec les jeunes et je tiens à suggérer de s'impliquer plus dans les associations des étudiants dans les universités parce que c'est dès l'université et dès d'un âge aussi jeune qu'on peut déjà former les leaders de demain et on peut ouvrir les jeunes, on peut les former à travers des workshops, des formations, des débats.